من أكثر الجيوش تنظيما في العالم، تميز بشراسة جنوده ودهاء جنرالاته. احتل أوروبا وثلثي روسيا في 4 سنوات فقط. كان يعتبر القوة الكاسحة لأي جيش يقف في وجهه، فهو القوة العسكرية الأعلى في العالم بعدد الجنود يصل إلى 20 مليون جندي. وما زادهم قوة وبطشا هي تلك الهندسة العسكرية الثقيلة التي كان يستخدمها في عتاده. لم تكن قوة الجيش الروسي هي سبب انهيار الجيش الألماني آنذاك، فقد دخل روسيا كاسرا كل خطوط الدفاع، وسرعان ما توغل في الأراضي الروسية مدمرا كل ما يقف في وجهه تحت عجلات مجنزراته وضربات مدافعه وطائراته. فقد احتل الجيش الألماني بولندا، وقام باحتلال الدنمارك والنرويج في غضون ساعات فقط. وكانت المرحلة التي تلتها بلجيكا وفرنسا وهولندا خلال أسبوعين تقريبا، وبدأت تتمدد لتصل وتحتل مصر وليبيا لتكون وجهتها الاتحاد السوفيتي هي محطته الأخيرة ويتشتت بعدها. خسرت ألمانيا الحرب العالمية الثانية، وتعلم خصومها من أخطائهم فقسموها إلى غربية وشرقية لوضع حد للجيش الذي كلما أصبح قويا تمتلكه الرغبة القوية بابتلاع القارة بأكملها. ألمانيا الشرقية الخاضعة للحكم الشيوعي، والتي أنشأت جيشا شعبيا وفقا للتقاليد العسكرية الألمانية. أما ألمانيا الغربية كانت واقعة تحت الاحتلال الفرنسي والبريطاني وأمريكا، والتي أنشأت البوندسفير. كانت البوندسفير قوة متواضعة تهدف فقط للدفاع عن ألمانيا الغربية وليس القتال خارجها، وهي العقيدة التي سيطرت على الجيش حتى توحيد ألمانيا. وكان ضعف الجيش الألماني أخبارا جيدة لجيرانها في أوروبا بسبب الأهوال التي ارتكبها الجيش الألماني في الحربين العالميتين، الأمر الذي أكسبه سمعة سيئة حتى بعض المواطنين الألمان أنفسهم الذين لا يريدون تكرار مآسي الماضي. وهو أمر عززته سلسلة من الفضائح بوجود عناصر متطرفة داخل الجيش تحلم بإعادة الأمجاد النازية. جيش الفيرماخت الجديد. بعد عقود من اتخاذ جيش ألمانيا سياسته الدفاعية، ومع وجود دوافع أقنعت صناع القرار الألمان لتجاوز مخاوفهم، أتى ذلك مع زعزعة روسيا الاستقرار في أوكرانيا والأوروبي. أعلن المستشار الألماني أن بلاده ستخصص 100 مليار يورو لقواتها المسلحة، فقال: نحن نحتاج إلى طائرات تطير وسفن تبحر وجنود مجهزين للقيام بمهامهم. أتى ذلك بعد موجة سخرية من قدرات الجيش الألماني بعد أن قام بإرسال دعم عسكري، فكان ذلك الدعم على شكل خوذة عسكرية. فالجيش الألماني يعد من بين أكبر 30 قوة في العالم بتعداد أفراد بالغ 130 ألف جندي، وسابع أفضل جيش من حيث التمويل. رغم ذلك يعاني الجيش الألماني بمشاكل في التجهيز والمعدات، حتى أصبحت هنالك مقولة شائعة: لا شيء يطير ولا شيء يطفو ولا شيء يسير في الجيش الألماني. وربما هذا ما أرادت الحكومة الألمانية أن ينتهي، وهو ما أكده قائد الجيش الألماني الجنرال ألفونس ميس. فالتقارير تشير إلى أن الجيش الألماني لا يمتلك غواصات ولا أي طائرة نقل كبيرة، أما الطائرات الدبابات فقد عفى عليها الزمن. ليأتي قرار قد يؤصف بالتاريخي بزيادة الميزانية، خاصة أن الصناعات الألمانية قادرة على إنتاج كل ما يحتاجه الجيش تقريبا. يضاف إلى ذلك توفير العدد البشري لتكون أولى صفقات ألمانيا هي أحدث وأقوى طائرات مقاتلة في العالم، الF-35 الأمريكية، ومجموعة كبيرة من الصفقات مع كبرى شركات صناعة التجهيزات العسكرية في العالم. وبدأ إنتاج طائرات مقاتلة من الجيل السادس والمتطورة جدا، إضافة لخطط بتجهيز الجيش الألماني ليكون أقوى جيوش القارة. فهنا نتحدث عن دولة تعد من أقوى اقتصادات العالم والمشهورة بصناعاتها العملاقة والمتينة، اقتصاد قوي وقوة بشرية وصناعة مثالية تجتمع معا لتشكل جيشا. فكيف سيكون شكل ذلك الجيش بعد أن بقي تحت عقيدة الدفاع لأكثر من 75 عاما؟ وهل نشهد قريبا عودة أمجاد جيش الفيرماخت التي أرعبت وزلزلت عروش دول عظمى؟